رمضان كريم عليكم. حبيت اليوم اسوي شوربة عدس، يعني شوربة عدس بمواد هالموجود، okay، حتى نشوف شكد سهلة. جزراية، عضود البروكولي، وصلاية، فلفلاية حمراء. هذا هو جدرية، ونجي نخلي بيها بصل، فلفل احمر، عضود البروكولي، جزر، طماطم مقطعة، عدس، مكعب ماجي، فلفل اسود، ملح، كاري، كمون، كركم. وهسه مي حار مغلي. وناخذه ونخليه على جهاز الضغط لمدة ربع ساعة. نجي ننفس الغاز، نفتح، نخلطها شوية كريم. هاي الشوربة جاهزة. زينها ببصل مقلي. وشوية صنوبر. واكيد طعم خيالي ومكانكم خالي. رمضان كريم عليكم.